social media. هلا شو رح نشوف؟ ها؟ المرة الفاضية، المرة الماضية social media. عن جد؟ ما كنت عارفة. منيح قلت لي مبروك على اللقب. شفتوا كيف يفتح سيرة الدغري إنه أنا كيف كنت بال éval. حلو، مش كليشيه. ظريف. ظريف، معلش هنعالجه. ما عليه ما عليه. رح نمرق له اياه. صدقيني زهقت. صدقيني زهقت. كليشيه. شو كيفكم؟ مبسوطين من امبارح؟ كان حلو امبارح. الحمد لله. اطلبوا منكم اليوم يلي انا هيديك السنة اعتبرته فيديو كليب، رح اعتبره السنة انه انتم بدكم تسوقوا لاغنية لإلكم، اول اغنية بدكم تسوقوا لها بالصورة. كيف تسوقوا لها؟ كيف يعني؟ مش يعني انتم عملتوا single، ايه، سجلتوه بالاستوديو، ما هيك؟ حطيتوا صوتكم. كيف بدنا نشوف؟ كيف بده يشوفوها الناس؟ ما بقى في شيء بس صوت، هلا بده ينشاف يعني فيديو كليب. يعني. اكيد فيديو كليب، يعني بعده اسمه فيديو كليب. نزلوه على اليوتيوب. كيف الفيديو كليب؟ شو ال storyboard تبعه؟ عن شو بدكم تحكوا؟ لحالكم ولا في ناس بدها تساعدكم؟ انا كان مش فاهم. نعمل كوريغرافي يعني مثلا، نفوت على ال éval نعمل فيديو كليب. okay. يعني هاي الغنية تبعكم، يعني مثلا اختار لي غنية. حلف القمر. حلف القمر. افترض انه انت حابب انه يكون حلف القمر اول غنية لإلك مثلا. هلا اذا انت عامل غنية بدك اياها فرجة بكون احسن. انت اللي الفت غنية بال éval. ايه مثلا هيدي فكرة الوحيدة اللي كان عنده شيء شوي مختلف. المهم مثلا حلف القمر، فرجينا كيف انت بدك تصور هيدا الكليب، كيف بدك تصور هاي الغنية مثلا، شو انتو شو بدكم تقدموا كأول موضوع لإلكم انتو تطلعوا فيه على الناس، شو هو؟ يمكن بس يكون show رقص وراكم ناس عم ترقص بس. يمكن بيحمل عن الخيانة، يمكن بيحمل عن العنف، يمكن بيحمل عن طفل، يمكن تحبوا تكون غنية للأطفال. ما لم شو بدكم أول عمل يكون لإلكم، وكيف بدكم إياه مصور، شو كيف بأي طريقة، شو الفكرة؟ يعني هذا يعني كله غنى انت عم بتغني، انت عم بتغني وبنفس الوقت عم بتمثليها، او يمكن غيرك عم بيمثلها بس انت عطيتيه شو بدك منه. يمكن لحالك قدام الكاميرا، انه في كتير فيديو كليبات فنان لحاله. كونوا خلاقين، كونوا خلاقين وافهموا انه عالم الفيديو كليب منه دراما، يعني أكيد. يعني منه مثل كأنه منه كأنه مسلسل، يعني عم نخبر خبرية. okay، حتى لو في قصة، حتى لو في قصة، الغنية على طول بتعطي للقصة رمزية. يعني اللي عم نشوفه ما ضروري يكون واقعي هيك، هيدا زعل وهيدا ضربه كف، ممكن يكون في هالشيء، بس خلي يكون في شيء مختلف، لأنه الغنية كلها دقيقتين ثلاثة، يعني منا مسلسل عم نحضره أو قصة ما بعرف شو. فهمتوا شو قصدي؟ خلي يكون في رمزية، خلي يكون الغنية يعني فكروا، مش أول فكرة بتجيكم هلأ تروحوا تعملوها.